Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance concernant quelques exercices pour le cours du système d'équation en ISMAT. Premier exercice, il y a deux questions. On va faire la première question tout d'abord. Résoudre le système x plus y est égal à 20 et 7x plus 4y est égal à 104. Bon, ici, on a soit ici, soit ici. On a pour coefficient, soit pour y, soit pour x, c'est 1, ou bien pour y, c'est 1. Donc, هنا بحال كاينه واحد x وهنا واحد y. إذا هنا يمكن لينا نخدمو بلا ميثود دو substitution كنت وريتها لكم في الكورس. إذا هادي اللي غنديرو ميثود دو substitution هو كتسمى طريقة التعويض. إذا نحاولو نشوفوها في ورقة الإنجاز. إذا هنا غنحاولو نديرو الحل ديال هاد لو سيستيم باغ لا ميثود دو سبستيسيون يعني طريقة التعويض. إذا أول حاجة on va exprimer y en fonction de x ou bien x en fonction de y. المهم حنا دابا غنختارو y en fonction de x. إذا غنحاولو نقلبو y بدلالة x. إذا هنا عندنا x plus y est égal à 20. كنمشيو لهاديك اللي فيها الكويفيسيون est égal à 1. هنا راه بحال كاين واحد وهنا بحال كاين واحد. إذا غير واحد فيهم يكون فيه واحد ولا موان زان ولا موان زان نخدمو بطريقة التعويض. إذا اش كتعطيني هذا سينيفي كو غنلقاو y هي اللي بدالة إكس. إذا نحتفظو ب y ونديرو 20 وهاديك إكس تولي هنا غتولي موان إكس. إذا هادي غنسموها تخوازيام إيكواسيون. هادي راه هي لا بخومييغ إيكواسيون وهادي لا دوزيام إيكواسيون. إذا بعد لقيناها غندوزو دابا سبستيسيون y باغ هادشي اللي لقيناه هي 20 y هي 20 موان إكس. دون ليكواسيون إن إيكواسيون غنبدلوها. إذا هاد ليكواسيون 3 غنبدلوها في ليكواسيون 2. كالكيلو إكس. إذا غنشدو هادي. إذا 7x بليس 4y est égal à 104. اش غنديرو غنحتفظو ب 7x بليس 4. إذا هاد y هادي اللي غنديروها بهاد اللون، هاد y هادي غنديرو بلاصتها، غنديرو بلاصتها 20 موان إكس وهادشي يتيقال 104. فوالا ونبداو نحسبو ديك الساعة كيبقى غير لو كالكول. إذا 7x بليس 4 فوا 20 هي 80 موان 4 فوا x هي موان 4x est égal à 104. إذا هنا 7x موان 4x est égal à 104 وهاديك بليس 80 تولي موان 80. هنا تعطينا 3x est égal 24 تعطينا 24. إذا x est égal à 24 sur 3 لأنو هاد الضرب كيولي قسمة. إذا x est égal à 8. فوالا pour x. دونك باش نلقاو y غنخدمو ب لا تروازيام. إذا التروازيام اش كتقول لينا؟ كتقول لنا y est égal à 20 موان x. إذا y est égal à 20 موان x و x حنا لقيناها هي 8. إذا موان 8 est égal à 12. إذا اش لقينا؟
le système a pour unique solution de couple. ديما كنبداو بإكس هي الأولى. إكس شحال قلنا؟ إكس هي 8 وإيكغيك حنا لقيناها هي 12. فوالا pour la première question. Pour la deuxième question, on a un camion transporte 20 caisses. يعني يحمل 20 صندوق de masse différents. يعني عندنا جوج أنواع ديال لاكيس. يعني النوع الأول بيز 28 كيلوغرام يزن 28 كيلوغرام، والنوع الأنواع الآخرين بيز 16 كيلوغرام. يعني عندنا نوعين من الأكياس أو من الصناديق. sachant que la masse totale de ces caisses est 416 kg. إذن combien est-il de caisses de chaque catégorie؟ يعني عندنا دو كاتيجوري. نحاول نوضح لكم بار سكيما. إذن أنا نوضح لكم عندنا ان كاميون كيحمل 21 صندوق، يعني 20 كاس. ها هي المجموع ديال الأكياس. إذا 20 صندوق. إذا كاين النوع الأول البروميير كاتيجوري هو ديال 28 كيلوغرام، والنوع الثاني هو ديال 16 كيلوغرام، ولا ماس توتال يعني الحمولة كاملة هي 416 كيلوغرام. إذا سي ان بروبليم اون دوا فيغ لي زيتاب. إذا شوا دي زانكوني. إذا أول حاجة البروميير انكوني هو هذا، سوا إكس لو نومبر دي كيس دو 28 كيلوغرام et Y le nombre des caisses de 16 كيلوغرام. إذا كاين هاد الكاتيجوري الأولى والكاتيجوري الثانية. إذا هو الشوا دي زانكوني. دابا نديرو ميز اون سيستيم ديكواسيون. إذا حنا عندنا هاد الأنواع. شحال من صندوق عندنا؟ 20. يعني هاد إكس زائد إيكغيك كتعطينا 20 صندوق. إذا إكس زائد إيكغيك تعطينا 20. مزيان. غتبقى لينا الثانية. عندنا لا ماس توتال هي 460. لا ماس توتال هي 416 كيلوغرام. إذا عندنا غنشدو هاد 28 هادي وغنضربوها فاش؟ في إكس بليس، وغنشدو هاد 16 ونضربوها فاش؟ في إيكغيك باش تعطينا 416 كيلوغرام. هذه ديال الحمولة. هذا المجموع ديال الصناديق هو 20، وهذه لا ماس توتال الحمولة كاملة. إذا راني لقيت هذا. هنا غنحاول نقاد هادشي شوية. إذا إكس بليس إيكغيك هي 20، ولكن هنا نقدر نحاول ندير شي حاجة. علاش؟ لأنو كتلاحظوا نديروها باللون مغاير، نديرو اللون مغاير. إذا هنا عندنا 28 16 416. كتلاحظوا أن هادي كلهم كيتقسموا على 4. إذا اش غتولي لنا؟ غتولي لنا 28 على 4 تعطينا 7 إكس بليس 16 نقسمو على 4 تعطينا 4 إيكغيك إيتيغال 416 قسمنا على 4 تعطينا 64. ولاحظوا هادي، ولاحظوا هاد السيستم. إذا كتلاحظوا أن هاد السيستم وهاد السيستم بحال. إذا هاد السيستم هذا راه هو هاد السيستم. إذا لا سوليسيون لا ريزوليسيون du problème revient à la solution du système. solution du système. يعني باش نحلو هاد البروبليم راه حنا ديجا حليناه هنا، ولقينا لو كوبل. يعني إكس لقيناها هي 8 وإيكغيك هي 12. مزيان. إذا عندنا هاد النوع لو نومبر ديال كاس ديال 28 راه هو 8،
لو نومبر ديال كاس دو 16 كيلوغرام هو إكغيك. حنا نشوفو الغوتور بروبليم، غنشوفو الغوتور بروبليم. إذا أول حاجة نحاولو هاد البروبليم نديروه بحال هكا. هنا نديرو واحد اللون آخر. إذا هنا إذا غنبداو بهادي، واش إكس بليس إكغيك تيكال 20. كتلاحظو أن 8 بليس 16 بليس 12 تيكال 20. حنا لقينا هادي 20. دابا تبقى لينا هادي. إذا 28 فوا إكس، فوا إكس شنو إكس هي 8. 28 فوا 8 بليس 16 فوا إكغيك، إكغيك هي 12. نحسبوها خاصناش غنلقاو 416. إذا فوالا لا ريزولسيون دي بروبليم. À une autre séance.